السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ اخباركم؟ وياكم مصطفى العراقي Gaming بحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت. طبعا شباب، ما اعرف شلون ما اشكركم على هذا 55 مشترك يا احلى متابعين. وشباب، طبعا ما اعرف شلون اوصفلكم، ما اعرف شلون اوصفلكم الفرحة اللي بداخلي. طبعا يا احلى متابعين، والله اليوم جبنا لكم شباب، اتمنى توصلون على العراقي Gaming 200 مشترك في اسرع وقت يا احلى متابعين. شباب، والله مثل ما تعرفون صوتي، حتى صوتي اليوم ما حسوي عملية شباب، والله فجيت اعطيكم الوداع للقناة. طبعا شباب، ارجع لكم لها ارجع لكم يعني اسبوع هيجي شهرين ارجع اصور، لين ما اقدر اسوي عملية. شباب، اتمنى تدعوا لي بالشفاء. واه شباب، هالشي حسواني مو حروح العملية، ارجع القاكم موصلين ايش قد، القاكم و55 هاي، القاكم موصليني 100. اريد حتى لو عمي وصلوني 85، 75. شباب، اروح وارجع واشوفكم. اذا انتم تحبوني وتحبون، اذا تحبون على العراق Gaming اشتركوا في القناة، واذا تحبوني اضغطوا like وتعليق. اذا تحبون على العراق Gaming، عفوا شباب، لو تحبون على العراقي Gaming شي تحطون؟ حطوا اشتراك وتعليق، واذا تحبوني حطوا. شباب، راح اشوفكم بعض الاسامي وياكم هسه بعض الاسامي، لا تنسون ال like وحنشوفكم الاسامي، واللي يريد اكتب له اسمه بالسلسلة الجديدة تعليق حلو مني ده الحلوة. بس شباب، راح اسويكم بعض الاسامي، يعني هسه نشوفكم بعض الاسامي من البداية وابد ما غيش. هذا هو أول اسم حسين، هذا نور، وهذا هو علي العراقي. هذا أنتو دا تشجعون علي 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 علي. وهذا هو اسم زينب. ما شوفوا هنا اسم زينب، عندكم اسم حلا، اسم جنات، واسم محمد، وبعد عندكم اسم آية. خلصنا الأسامي، حنروح نرجع لمكاننا يا أحلى متابعين. تعالوا وياي، راح نمشي هاي، حشوفكم ذن المصطبات أنا سويت لكم إياهن مال قبل، مال هذا، حتى أشوفكم مال أول وحدة سويتها، مال هاي أول وحدة هي، هاي مبينة، شوف هاي شلونها، هاي مال 38 مشترك، شوف 38 مشترك هاي، وهاي مال 41 مشترك، وهاي مال أسطورة 55 مشترك الأسطورة. شباب، شوفوا هاي الأسطورة حلوة، وعندنا الأسامي شوفنا لكم إياهم. شباب، أتمنى تدعوا لي بالشفاء يا شباب، حسوي عملية، والله ما مكذب عليكم. هسه تشوفون على العراقي بالليل شعي في الليل، في منتصف الليل انشر هاي اسمه دعوا لي بالشفاء يا احلى متابعين. اطلع كن اطلع بسلامة يا احلى متابعين بالكون. شباب، اتمنى تسووا like واشتراك حتى من نطلع من عمليات اشوفكم ايش قد موصليني، اشوفكم ايش قد. اذا تحبون على العراقي، قلت لكم اذا تحبون على العراقي Gaming لا اشتراك وتعليق حلو منكم الحلوة، واذا تحبوني like وهذا مشاركة الفيلم ثم واتساب، مو واتساب سناب يعني. شوفوا هاي مال 41، كنا مستعجلين عليها، بس هاي ترتيب 55. شوفوا، يلا شباب، حنرجع يعني الفيديو معاكم يا أحلى متابعين بالكون، بس عليش راح اخلص وياكم الفيلم احلى يا احلى متابعين. شو سوينا؟ وقفنا بمكاننا شوية طيب. شباب، هسه عندنا نطوع على هاي، نحاول روحنا عاسكن جديد. شباب، ما شفتوا، هسه اشوف لكم اياه. شباب، طبعا والله كلش حلو اسكني طبعا جديد، يعني حتى انتوا هسه تشوفونه يمكن. موتون. هذا skin شوفوا حلو شباب، شوفوا حتى مكتوب عليه حرف، هذا شوفوا حرف M. والله شباب، هسه نكمل. احيانا صاير. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، لا تنسون like. لا شباب، هنا عفوا شباب، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، لا تنسون like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. يا احلى متابعين، لا تنسون ال like والاشتراك شباب. اذا اشوفكم، اذا انتم تحبوني وتحبون على العراقي Gaming، like واشتراك وتعليق حلو يا احلى متابعين، ومع السلامة يا احلى متابعين. وشباب، شو اسمه، روحوا اشتركوا بهذا القناة على العراق Gaming، احط لكم اياها بالوصف، راح احط لكم اسمها بالتع هذا بالاسمات الوصف، وانتم روحوا اشتركوا بيها يا احلى متابعين. هاي يا شباب، و bye bye bye، ومع السلامة يا احلى متابعين.